الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. هذا الفيديو هذا تتمة او enchaîné مع جوج الفيديوهات اللي درت ديال وتستمر معركة النصب والاحتيال ضد هاد الشفارة هادو في هاد شهر رمضان الأبرك. ولهذا انا درت خطاب عامي لهاد جوج المنتجات هادو. ها هو واحد فيهم، هذا ما بقاش يبان ليا في الفيسبوك. ها هو هذا ديال الزيت ديال الشعر، وراه اتصلوا بيا بزاف ديال الناس اللي ما قدروش يتكلموا، وانا من خلالكم تنقول لكم هذا الفيديو هذا دعموه باش هاد الناس نديروا لهم ce qu'on appelle le ratissage من الفيسبوك ومن هاد المنتجات اللي تيديروا. بانوا لي غيروا حتى القرعه، غيروها، داروا وحده في البيض وفيها الموف، فيها petit truc هنا، واحد petit trait هنايا بالموف، وباسم الدكتور جمال الصقلي. ولاد الحرام، هاد الخونة، هاد les voyous هادو ما تقاوش الله في هاد البيع والشراء المغشوش ديالهم، وتيكذبوا على المغاربة ويتفلاو عليهم خوتهم مسلمين مغاربة ضعاف مساكن. وفي شهر رمضان، في شهر الثواب والمغفرة والاحسان، في شهر رمضان. ولهذا دعموا هذا الفيديو هذا باش يوصل غير. دابا انا هذا الخطاب هذا تنقصد به الشريحة اللي خدات الناس، اخوان واخوات اللي خداو هذا ال produit هذا وما دار لهم والو، ما صلح لهم والو، بل خسر عليهم شحال من حاجة ونصبوا عليهم 200 درهم. دعموا هذا الفيديو هذا باش يوصل، ولا اقتضى الحال نمشيو معاهم نتقاضى. ما بغاوش يبانوا. normalement ملي تتصلوا بهم في التليفون ما تيتجاوبوش، ما تيهضروش، ال boîte vocale ما كاينش. وكان هذيك النمرة غتصاد بعض المرات يصوني صوني والو ما تي. وكاين ال produit الثاني هما النضاضر. ها هما النضاضر، ها واحد النصاب واحدين اخرين. هادو الناس اللي خداو، اللي تواصلوا مع النمره، ها هما كاين كلشي، كاين بالدلائل بالحجج بكلشي. الناس اللي تواصلوا مع النمرة، اللي تواصلت معاهم النمرة ديال الواتساب فيها واحد السيده. انا مستعد نقاضيكم، ما ترعبوني ما تخلعوني بفضل الله تبارك وتعالى، ولكن تنصبوا على الناس لا. ها هو قيدوا الاخوان اللي تواصلت معاهم هاد السيدة بهاد النمرة هذا 06 00 65 04 00. تتكلم هادي باسم ديال واحد labo او واحد l'optique اللي سميتو كريستال اوبتيكا، ودايرين K كبيره، باش عارف الحماق، دايرين K كبيرة majuscule، كريستال اوبتيكا. والنمره التليفون ديال هاد كريستال اوبتيكا، هاد l'opticien هذا، 07 78 01 39 73. اللي خرج له هادشي راه غيعرف انا علاش تنهضر. اللي تعامل مع هاد الناس ونصبوا عليه في النضاضر راه غنعرف معاهم مش هضر. لا بعد لا قرب. كيفاش تتفيزي عينيك مع les glaces ديال هذا، هما تيقروا شنو غادي يعطيوك في البعد والقرب؟ اش هاد النصب والاحتيال، اش هاد النصب هذا، اش هاد الكذوب، اش هاد التحرميات، هاد les voyous هادو، الخونة هادو. دابا هادو، ولكن دابا هاد l'opticien هذا normalement حنا ما غاديش نهضروا عليه. هاد النمرة الثانية اللي ما نهضروش عليه، لان هذا opticien ما ربما اعتقد على انه ما عارفش. ولكن هذيك السيدة اللي تتكلم باسم هذا، اللي تعطيه la commande يصايب النضاضر وتصيفطهم للناس، ولكن ملي تيوقع المشكل تتبغي تصيفط ليها تتكلم معاها على حساب شي مشكل كاين في النظر ولا شي حاجه، صافي تتقطع عليك ما تبقاش تجاوبك. بحال هذا، بحال هادو، هاد صحابنا هادو تيتكلموا باسم الدكتور جمال الصقلي. وهذا خطاب جمال الصقلي كذلك خصو يخرج بفيديو ينكر هذا الشيء، ما يستنكروا علينا حنا نيت اللي تتكلموا في هذا الفيديو هذا، او يقول لك لا هذاك ال produit صحيح، او يقول لنا لا هذوك تينصبوا بالاسم ديالي. 30 عام ديال التجارب في الاخر تخليه براج ديال الخلية يجيو يكذبوا على الناس هنا يديروا مزقوم. ça se fait pas، ça marche pas. وماشي professionnel، لا نتوما ولا هاد صحاب النظاظر هادو، هادشي ماشي professionnel. دعموا هاد الفيديو الاخوان اللي تعاملوا مع هاد الناس ديال الزيوت ولا مع هاد نوامر التليفون اللي عطيتكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وعواشركم مبروكه.